السلام عليكم ورحمة الله. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. تعالوا النهاردة نعمل مع بعض جلاش باللحمة المفرومة بطريقة سهلة ان شاء الله تعجبكم. اول حاجة كده معايا لفة من الجلاش، يكون كده طري. لو كان في الفريزر خرجيه يعني علشان خاطر ياخد حرارة الغرفة كده ويبقى طري، ما يبقاش ناشف عشان ما يتكسرش منك. هنا بعصج اللحمة، عملناها مع بعض كتير. بصلتين كده صغيرين فرماهم، حطيت شوية سمنة وشوية زيت وشوحت البصلة دبلت، وبعدين نزلت عليها باللحمة، وكمان ضفت طماطمايه كده متقطعة مكعبات وفلفلاية. خلاص كده معايا العصاج جاهز. جبت هنا صينية دهنتها كويس سمنة، وحطيت ورقتين من الجلاش، وما بين كل ورقتين هبتدي كده ادهن دهنة سمنة كويسة علشان خاطر الجلاش يطلع معايا مورق وجميل. لو في جلاش متكسر كده ولا متقطع حطيه كده في النص، مش هي يعني مش هيعمل حاجة، هيبقى كويس برضو. تمام. هجيب هنا العصاج بتاعي بارد، ونزلت كده بالعصاج على الجلاش بعد ما اخدت نص كمية الجلاش. هبتدي افرد اللحمة كده، فردتها بالشكل دوت في الصينية كويس، وهضيف عليهم جبنة موتزاريلا. هعمل كده طبقة من الجبنة الموتزاريلا على اللحمة، بتديها طعم حلو وبيبقى فيها مطة كده حلوة في الجلاش. ده شكلها. بعدين هبتدي اقفل بقى صينية الجلاش. خلاص خلصتها، وكمان قطعتها. لازم تقطعيها قبل ما تدخل الفرن عشان خاطر ما تتكسرش منك. وهرش عليها كده شوية من السمنة، شوية حلوين كده علشان خاطر تديني وش كويس، تتحمر كده وتبقى حلو. هدخلها بقى الفرن، مولعه لها الفرن من تحت، مولعه كمان الشوايه على نار متوسطه، تتشمع كده شويه عقبال ما اجهز لها بقى الخليط بتاعها اللي انا هضيفه عليها. كوبايه من الحليب وبيضه وشويه ملح وشويه فلفل اسود. هقلب كده كويس اهو. وهخرج بقى الصينيه من الفرن، هي لسه ما خدتش وش ولا اي حاجه، هي بس اتشمعت كده شويه في الفرن. هنزل عليها بالخليط كده، وهدخلها كمان الفرن لغاية بقى ما تستوي، تتحمر من فوق ومن تحت. وده شكلها بعد ما خلاص خرجت من الفرن. شكلها حلو جدا. كده يكون فيديو النهاردة خلص معاكم. يا رب يكون عجبكم واستفدتوا منه. لو عجبكم الفيديو متنسونيش في اللايك والشير سبسكرايب للقناة. استودعكم الله. مع السلامة.